السلام عليكم شباب، وياكم اخوكم حسين، واليوم راح نلعب لعبة مردكاي ورجبي. عندنا what ما ادري، اعذروني، عندنا العاب كثيرة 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 جدا جدا. اراويكم اول لعبة. اول لعبة طبعا ما عجبتني، بس خلينا نلعبها وياكم. اوريكم كل شيء اسوي. Oh, come on! You're killing me! وخسرت. هي هاي اللعبة المو حلوة بيها، بسرعة تخسر. فنجرب اللعبة الثانية. اللعبة الثانية حبيتها. تعال، ها هي اللعبة الثانية. Let's do this thing! هاي تمر. أطق هيك. It's not party time, it's work time! حصلت بس 6. يلا نطلع من هاي اللعبة. قاعد نجرب لكم الألعاب. إذا تريدون أنزل على فيديو اكتبوا لي بالتعليق. أعرف هاي اللعبة لعبتها مني. إيه، اضرب اضرب اضرب. حصلت، لا، راحت القندرة عشان حطيت براسه قندرة. ايه بوكس وياك هسه اتابع. حتى لا، حرام، ما طلعت البوكس، لا ما ضربته. ايه هسه اخذ البوكس. والله لا واصل بالبوكسيات. هاي أعلى ما عندي. ايه وصلت لك ما نسويها هيك البوكسات ان شاء الله. بالبوكسات شبعتي. هات نجي هنا. ليش مر؟ اوه، هاي بوكسات. هو ورا. يلا خلينا نجرب معاه. عبد الرحمن يعني. ايه هسه بالقندرة. طبعا قال لي ساعة يما دا اباوع له شلون دا يلعب، ما حكيت. ومن شمرها قبل هاي الشمرة هو شمرها، مو أنا. راح يخلص الوقت. 3 2 1. بس اللعبة حلوة. طبعا هي اللعبة انا هم جربتها وياه، مو جربتها وياه. لا، هي نفس اللعبة. خلنا نطلع من اللعبة، نجرب هاي اللعبة. هاي اللعبة جدا عجبتني يا شباب، بس شنو مشكلتها؟ انا ما عجبتني، صعبة لان كلها سيارة وسوق. هي هاي اللعبة. طبعا شباب، ان شاء الله راح ننزل لكم حلقة ماينكرافت، بس يمكن بالعطلة او يمكن مو انتم لو راويكم صار بالسيرفر، يعني السيرفر البيوت نصها طارت، يعني مو كلها، يعني النص مالتها. بيتي نصه طاير، وبيت شو اسمه حسين نصه طاير، فاحنا انا بيتي بقالي بس السقف مالتي. يبقى حتى السقف بدك باسبوع، يعني الله اكبر. بس الحمد لله والشكر، الادرعه لا رايحه، السيوف هاي البكاسات صار خرا من السيرفر، وما ادري احنا دخلنا عليه ولقينا هيك. ان شاء الله راح ودايموندات مالاتي شباب راحن، هم الدايموندات مالتي راحن. صدق؟ والله. يعني راح حسين. بقى لي بس 3 مدري 2. فبالعطلة يمكن راح، لا مو يمكن، فما راح نرجعكم برجعة قوية. فهاي المرة راح نشوف بس نقدر ننزل لكم ماينكرافت. احنا ولا متانين الشباب ويانا يجون، لا حيدر وهذا. كسرت ونطلع من هاي اللعبة، تمام. ثاني حيدر وعلاوي وبعد اعضاء سيرفر جديدين ويانا راح يصيرون ثانيينهم. ف العب سيرفر. طبعا لعبنا هاي اللعبة شباب، وهسه طبعا على هاي اللعبة، طبعا اللعبة ما عجبتني. واحنا نريد احنا شنو نسوي يا شباب؟ نريد لا، هي هاي المكروف بيه. Okay. من تريد تنزل على سيارة، السيارة تمر وما تصعد. اي. طيحنا القرار. يلا غير غير. خلينا نلعب غير اللعبة يا شباب. وطبعا احنا مو راح نرجع لكم رجعة قوية لان ويانا حيدر وعلاوي وهاي كلها راح تجي ويانا. لا، دخلت على هاي اللعبة، جربنا هاي اللعبة، هسه نجرب لكم اللعبة الأحلى. هاي انا فزت عندي بيها، حلوة اللعبة عندي، فزت بيها. نلعب شمر شمر. مو هيك، هاي سوي للجهاز هيك يفضل يشمر منه ومنه. ها والحسين، انت خوش تعرف بالالعاب. لعبتها مرة واحدة وافتهمت. طبعا هي هاي اللعبة بالتلفزيون، اللي يحب يجربها رابطها بال description، رابط تحميلها بال description قولي. كل واحد احسن شيء. ود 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 ود، ضربك ضربك علي. اللعبة حلوة شباب. تقاتل ويا واحد يصير شلون سندويتشة. سندويتشي. ما اخرب عليكم، كملوا. ايش رايك نسرع المقطع لو نخليه هيك خفيف؟ لا، نخليه. شنو هاي؟ ما عندنا شيء. هلا هلا والله. شباب، احنا عذروني لان المقطع ما يصير نكثر اكثر من 15 دقيقة، ما نقدر يعني. راح احاول انزل مقطع ب20 دقيقة، اذا صار اظل انزل ايش قد ما اريد، بس اذا ما صار بعدها هي انتهينا. لا، بس احنا نحاول حتى يمكن نسوي لكم سلسلة جديدة. سلسلة، يجوز اسوي لي سلسلة مال single player وللسيرفر هم مالتنا، مو بس لل single player. ويمكن راح نسوي سلسلة جديدة، هي سلسلة حلوة. يمكن حسين ما راح يسوي سلسلة single player، راح يسوي سلسلة قتال Wither boss، يا يقتل Wither boss بسرعة. لو نسوي راح نقسم فريقنا ونشوف. نسوي فريق ال dirt وفريق ال stone. لا، ما نسوي هيك، اختارهن نسوي. يلا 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 يلا. هذا تعال نفكر نشوف بعد. لا، احمر واخضر، هو طبعا يحب الاحمر وانا احب الاخضر. ايش رايكم؟ انتظرونا بسلاسل قوية، وبس بالعطلة، يعني هسه امتحانات. ايه. خاصة انا بكالوريوس. شباب، قلتكم راح احط لكم من اشتري شريحة احط لكم رقم على الواتساب وتدزولي اللي عنده لعبة GTA 5. لا لا، على اليمن. خلي يقول لي اياها عمو شنو يا شباب؟ لا، على اليمن، على اليمن، دزوا على الايميل مالته البريد. معبودي، ما اعرف احط الايميل مالتي على اللي يسمونه. ما عليك، انا احطه. وات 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 وات، صدها صدها صدها. وين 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 وين؟ لا، فجرني. انا غلطت على اليمن بعد كذا. Play راح شو اسمه الوقت ترى تقريبا لازم يتكسر. هو بعد شوي. اوه لا، هرب. ايش سويت أنا؟ شباب. اخر لعبة هي. اخر لعبة هاي. هاي اللعبة خنفشاشية، بس هاي اللعبة سوينا لعبناها بيها مراحل، لعبناها حلوة أصلا. شوفوا مسوين حصان ويركض. راح نصدمني. شو طلع لنا واحد ثاني من هذا القعدة الحصان بس يمشي. يمكن اخوه. أخوه. Never quit. يلا خلينا game ثاني ونخلص المقطع. طبعا هسه الساعة 11، 11، طب 10:45، يعني بعد ربع ساعة وتصير 11. أوف خرب. What. يلا خزالة. ننهي بس المقطع، هذا ننهي ال game. المقطع. طبعا شباب وصلنا لهذا المقطع، احط لكم رابط اللعبة بال description اذا تحبون تجربوها. مع السلامة. اذا عجبك المقطع حط like واشترك في القناة، باع فيديوهاتي القديمة، واذا عجبتك القناة اشترك بيها. مع السلامة.